بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو غادي نتناول واحد لا بارتي ديال ليتابليسمون دان دوفي كونتيتاتيف اي استيماتيف من واحد ليكزام يعني براتيك فان فورماسيون. دونك عندنا قال لك اسيدي votre entreprise a été désignée pour l'exécution d'un mur de clôture en maçonnerie. On veut à charger de l'établissement dit devis quantitatif et estimatif des travaux en fondation. Pour ce faire, vous allez vous servir des données indiquées ci-dessous. سيدي لونتربريز ديالنا غادا دير واحد مير دو كلوتير يعني سور اللي تكون داير على المدارس ولا لي فيلات بالماسونري. اون فو شارجي ليتابليسمون قال لك سيدي انا غنديرو دوفي كونتيتاتيف استيماتيف ديال لي طرافو، يعني نعرفو الكميه والثمن، يعني كونتيتا هي كميه والاستيماتيف هي الثمن دي طرافو اون فونداسيون يعني ديال فونداسيون. pour ce faire vous allez servir. المهم قالك باش نشوفوا هذا الشيء هذا معطينا لي دوني هنا باش غادي نحسبوا لا كونتيتي ديال الماتيريال. دونك عطينا الشكل هو هذا، عطينا هنا هذا بيتون دو بروبرتي فوق منه سوميل يعني السوميل كونتيني، وهنا المير دو كلوتير. هنا في لي دوني ديال المير دو كلوتير عطينا لا لونغور دي مير 1000 متر، دونك هادي بالمتر، وعطينا ليبيسور دي بيتون دو بروبرتي يعني ليبيسور ديالو 5 سنتيمتر، وعطينا لا هوتور دو لا سوميل اون متر، هنا هاد لا هوتور هذا الارتفاع 0.20 متر، لارجور ديال السوميل يعني من هنا لهنا 55 سنتيمتر اللي هو هذا. prévoir un empattement du béton de propriété de 5 سنتيمتر de chaque côté، يعني قالك البيتون دو بروبرتي عندنا خارج 5 سنتيمتر من يعني من السوميل من شاك كوتي، يعني ماشي ما قالش لنا غير من دو كوتي، يعني كون قالوا لنا دو كوتي كان غادي يكون خارج غير من هنا ومن هنا، بما انهم قالنا شاك كوتي يعني يكون خارج من هنا ومن هنا وحتى من هاد الجهه اللي جايه من هنا واللي غادي من ليه. المهم انا نحاول نحبس الفيديو باش نوضح لكم بشي صوره. ها انتم كيف ما كتشوفوا عندنا هذا هو، هذه هي لا سوميل كونتيني، وهذا هو البيتون دو بروبرتي هو خارج من هنا، يعني لومباتمون من هنا 5 سنتيمتر ومن الجهه اللي من هنا 5 ومن هنا 5 وحتى من هنا 5. دونك مفهوم هادي. لو راسيو داسيي اي دو 60 كيلومتر بار متر كيب، يعني كل متر كيب دو بيتون غادي نستعملوا فيه 60 كيلوغرام ديال لاسي. هنا عطينا لي دوني النيميرو ديال لي ديزينياسيون، يعني هنا الواحد ديزينياسيون لينيتي لا كونتيتي اللي غنكالكوليو لو طون يونيتير. مثلا بيتون دو بروبرتي هنا لينيتي ديالو لا كونتيتي، وهنا لو طون يونيتير يعني نخدم شحال من ساعه غادي يخدموا ليا 2.5 سوايع بار متر كيب، يعني في متر كيب غيخدم ليا 2.5 سوايع. هنا عطينا لو كو اوغير ديال المان دوفر، يعني يتخلص ليا ب 25 درهم للساعه. غنجيو هنا عطينا لو دوزاج ديال البيتون. هنا لو تيب دو بيتون عطينا بيتون دو بروبرتي، عطينا فيه السيمون غتكون فيه 250 كيلوغرام، الصابر 400 لتر، غرافي 700 لتر، لو 180 لتر. بيتون بور سوميل السيمون 350 كيلوغرام، الصابر 350 لتر، غرافي 750، لو 180. هنا عطينا لو بري روندي شونتي اي لي بيت سور ماتيريو سون كوم سويت. ماتيريو هنا لو بري يونيتير وهنا لو بيرت، يعني السيما 900 درهم الطون، هاد 900 درهم يعني راه واصله ليا حتى للشونتي فين غادي نخدم بها، يعني ها قالك لو بري روندي شونتي يعني هاد 900 درهم حتى للشونتي فين غادي نخدم، ماشي هاد 900 درهم غير من عند شريعه خصني نزيد بالترونسبور ديالها ولا يهزها ولا ديشارجمون شارجمون، لا هاد 900 درهم حتى محطوطه ليا في الشونتي فين غادي نخدم. الصابل 130 درهم المتر كيلو، غرافي 100 درهم، لو 5 درهم، بيطون تنكالكيليو هذا نعرفو الثمن ديالو شحال. وهنا عطينا لي بيرت 3 5 5 10 6%. هنا لي دوني تاني 1 متر كاري دو كوفراج نيسيسيت اون بلي دو لا مين دوفر لا موبيليزاسيون دو كوفراج دون لو كو دامورتيسمون اي دو 18 درهم بار متر كاري، يعني قالك 1 متر كاري ديال الكوفراج ما يكلفش لنا المان دوفر ديالو اكثر من يعني 18 درهم، يعني يخدم لنا 18 درهم المتر كاري الكوفراج. هنا عطينا لي فري دو شونتي ريبريزونت 20% دو ديبورسي سيك،
و les frais généraux marge et alia représentent 23% du prix de vente hors taxe. Donc هنا عطينا أسئلة. نبداو بالسؤال الأول calculer les quantités des différentes tâches. Donc قلنا غادي نبداو بالسؤال الأول اللي هو calculer les quantités des différentes tâches étudiées. دونك عطينا هنا اول حاجه غنبداو يعني احترمت انا هاد الاوردر اللي دايرين ليا غنبداو بالبيطون دو بروبريتي. دونك اول حاجه بيطون دو بروبريتي. شحال قلنا سيدي عندنا في لا لونغور ديال المير 1000 متر، وما ننساوش بان هاد 1000 متر عندنا من هنا حتى لهنا، هادي هي 1000 متر. وعندنا البيطون دو بروبريتي تما تقول لي غنديرو فيه 1000 متر، لا ما نديروش ليه 1000 متر، غنديرو فيه 1000 زائد 0.05 من هاد الجي و 0.05 من هاد الجي ديال لومباتمون اللي خارجه ليا من هنا ومن هنا، لان الطول ديال البيطون عندي من هنا حتى لهنا. فهم؟ دونك 1000 غنزيدو لها 0.05 و 0.05 من هاد الجي. دونك لا لونغور ديالو يعني البيطون دو بروبريتي لا كونتيتي ايكال 1000 فاصلة 1/10 متر فوا يعني لونغور فوا لارجور. لارجور شحال عندي انا في ديال السيميل؟ عندي فيها هي لا لارجور السيميل 55 سنتيمتر، وعندي لومباتمون 5 من هاد الجهه و 5 من هاد سنتيمتر، دونك التوتال غتعطيني 65 سنتيمتر، دونك اللي هي 0.65 متر فوا ليبيسور ديال لو بيطون دو بروبريتي ها هو 5 سنتيمتر، دونك 0.05 ايغال 1000.1 في 65 في 0.05 ايغال 32.50 ايغال 32.50 متر كيوب، لان استعملنا لونغور لارجور ليبيسور دونك فوليوم. دونك غندوزو دابا لو كوفراج دو سيميل. كوفراج دو سيميل يعني لا كونتيتي ديالو شحال كوفراج. دونك اول حاجه خصني عاوتاني ننتبه لي زينيتي باش عندي كوفراج عندي هنا بالمتر كاري، دونك خصني نستعمل سيرفاس، عندي المتر كيب غنستعمل فوليوم. هنا الكوفراج فين غادي نديرو دابا لحنايا السيميل؟ غادي نديرو من هاد الجهه، ها هي من هاد الجهه، ياك من هاد الجهه حتى هي. علاش من هاد الجهه؟ لان راه عندي واحد 5 سنتيمتر هنايا، يعني فاش غادي نحفر مثلا انا حفرت هاد البلاصه هادي هنا راه عندي داخله، دونك خصني ضروري ندير الكوفراج عندي هنا باش ما يوصلش ليا البيطون اللي عندي حتى لحد هاد النيفو حتى لحد لهنا، دونك ضروري خصني الكوفراج من هنا. يعني مثلا في لاكوب انا ندير لكم لاكوب هكا، باش غنديرو هذيك لاكوب هكا، هذا هو السيميل، ها البيطون خارج ليا من هنا ب5 ومن هنا ب5، وانا الحفره اللي حفرت هي هادي، الفول اللي درت هو هذا، دونك خصني ندير الكوفراج من هاد الجهه والكوفراج من هاد الجهه. كون كان بحال دابا حفرت غير لحد لهنا وعندي السيميل من هنا، البيطون هابط هو من تحت السيميل نيشان، ما كنتش غادي ندير الكوفراج من هاد الجهه، لان راه ديجا تما انا هذاك هو الحد خداش انا ندير السيميل. دونك قلنا غندير هاد البلاصه غنضربهم في جوج، لان غندير حتى من هاد الجهه ومن هاد الجهه اللي من هنا. دونك هادي شحال عندي فيها؟ جوج في هنا قلنا 1000 زائد جوج في 1000 زائد 0.55 في جوج فوا ليبيسور لاوتور ولا ليبيسور اللي هو هذا، عندنا 0.20 اللي هي هادي هي في 0.20 ايكال. اولا كنت غادي ندير بحال دابا ندير السيرفاس ديال هذا بوحدو مثلا، اولا كاين هاد لا ميثود هادي غندير 100000 في لاوتور هنايا
0.55 نضربها جوج زائد 0. شحال عندنا 0. عفوا هنا خصها تكون 0.20 هنا 0.55 في 0.20 فوا دو، يعني نفس الطريقة. دونك حنا نخدمو بهادي هي، يعني جمعت الطول ديالهم وضربتهم في ليبيسور ولا لاوتور ديالهم. دونك هنا نشوف الريزلت شحال تعطينا. جوج في 1000 زائد 0.55 في جوج سد القوس، نزيد نسد القوس نضربوها في 0.20 لاوتور اللي عطاتنا 400.22. دونك 400.22 متر كاري. ندوزو شنو تنمشيو للفراياج سوميل، فراياج دو سوميل، فراياج دو سوميل عطينا بالكيلوغرام. مزيان. دونك هنا غنجيو نشوفو، هنا قالك اسيدي في 1 متر كيب غتستعملو 60 كيلوغرام. حنا فراياج ديال السوميل، السوميل غنشوف لا كونتيتي ديالها. هاهي السوميل فاش حسبتها مازال، دونك خصني نحسب السوميل، عاد ندوز نحسب الفراياج ديال لا سوميل. ضروري نحسب لا كونتيتي ديال السوميل باش غنضربها في هاد لو غاسيو هاد. دونك لا كونتيتي ديال السوميل béton de semelle عندنا صفر، la quantité égale longueur 1000 largeur 0.55 l'épaisseur ou la hauteur 0.20 1000 fois 0.55 fois 22 égale 110 متر كيب. دونك هنا نحاول انا كاع باش نديرها. بون قلنا هنا خرجت لنا 110 متر كيب. هنا نجيو نحسبو الفراياج دو سوميل، عطينا لوغاسيو عطينا داسي 60 كيلوغرام متر كيب. دونك غنستعمل العلاقه الثلاثيه اللي تتسهل بزاف في الخدمه. دونك 60 كيلوغرام في 1 متر كيب. دونك انا شحال عندي لا كونتيتي ديال لا سوميل، ها هي عندي 110. دونك هنا 110 متر كيب. هنا خصني هاد اكس، دونك اكس ايكال 110 فوا 60 مقسوم على واحد اللي عطاتينا 660 6600. نديروها في كالكيل باش من في 60 6600 6600 كيلوغرام عندنا. دونك مشات لنا هاد المتر كيب مع هاد المتر كيب. اوكي بقات لنا 6600 كيلوغرام. هذه هي لا كونتيتي. دونك سالينا السؤال الاول اللي كالكولينا فيه لا كونتيتي ديال البيطون دو بروبريتي، كوفراج ديال لا سوميل، فراياج ولا لاسي ديال لا سوميل، ولا كونتيتي ديال البيطون ديال لا سوميل. دونك هذا هو السؤال الاول. ندوز دابا السؤال الثاني، كالكولي لو بري يونيتير دي دو تيب دو بيطون. كالكوليو هاد السؤال تا هو. بون هاد السؤال هذا غادي نرسم الطابلو ديالو باش ما يضيعش ليا الوقت ونكمل. بون هذا هو الطابلو. الحمد لله عفوا اعتذر. بون قلنا هذا هو الطابلو، عندنا لي دو تيب دو بيطون. عندنا ليك كالكول لو بري يونيتير دي دو تيب دو بيطون. حنا عندنا جوج ديال لي تيب دو بيطون اللي هما بيطون دو بروبرتي و بيطون سوميل. دونك غنبداو بالبيطون دو بروبرتي. اول حاجه عندي الطابلو هو هذا ديال سو ديتاي. عندي هنا تكون لا كومبوزونت، لا كونتيتي، لونيتي، لا كونتيتي، لو كو يونيتير، لو ديبورسي سيك. هنا في الديبورسي سيك تيكون عندي عاوتاني ثلاثه ديال الطابلو، واحد ديال المان دوفر، واحد ديال الماتيريو، واحد ديال الماتيريال.
حنا في هاد السو ديتاي هذا عندنا غير الماتيريال، ما عندناش الماتيريال وما عندناش المان دوفر، لانهم ما عطيناوش لينا كاع في لي دوني. شنو قراينا في لي دوني؟ ما عطيناش كاع المان دوفر اللي يقول ديال الفابريكاسيون ديال البيطون هادي. يعني هذيك الفكره بحال هكا تبقى تقول اعطيني السيمون الصابل هادو غنخلطوهم، يعني حنا باش نكونوا البيطون ضروري خص اللي يخلط لينا، تقول خصنا المان دوفر اللي يخلط. لا، لا عاطينك المان دوفر غتدخلو ديال الفابريكاسيون غتدخلو، ما عطينيكش ما تدخلوش بلا ديك تفلسي في الخاوي. المهم لينيتي غنجي اول حاجه عندنا السيمون، الترتيب ديال اللي كاين هنا. يعني هذا انا غير كنقول ماشي مهم، مهم يعني كل ما كان داكشي منظم مزيان. السيما اول حاجه بيطون دو بروبروتي عندنا 250 كيلوغرام. دونك قبل ما نحط هاد 250 كيلوغرام غنجي نشوف لو بري ديال السيمون. السيمون ها يعطينا 900 درهم الطن، دونك هذه هي لينيتي اللي خصني نحط هنايا. دونك ما تنحطش لينيتي اللي تتكون عندي في لا كونتيتي، تنحط لينيتي اللي تتكون عندي في لو بري ديال لي ماتيريال، بمعنى 900 درهم طن. دونك لينيتي ديال السيما طن ها هي. لا كونتيتي قلنا عندنا 250 كيلوغرام. باش غادي نحولوها للطن غنقسم على 1000 اللي هي تعطينا 0.250 كيلو طن. عاوتاني حاجه مهمه اللي ما خصنيش ننساها، خصني ندوز لي بير. السيمون عندي لي بير ديالها 3%. دونك هاد 0.250 راها فاش انا خديت السيما راه خديتها زايده، تضاعت منها واحد 3%، عاد بقات ليا 0.250. دونك خصني نعرف شحال خديت في الاول انايا. غنضربها في واحد مقسومه على واحد ناقص هاد 3%، غنحيد ليها النسبه المئويه. دونك 3 نقسمها على 100 غتعطيني 0.03. مفهوم؟ 0.250 مقسوم على واحد مضروبه في واحد مقسوم على واحد ناقص 0.03، يعني بحال غنقسموها. دونك هادي غير باش نفهمها لكم. دونك غادي نقسمها على 0.97. هاد 97 رجعتنا من هاد واحد ناقص لي بيرت اللي تنكونو قسمنا على 100 باش نحيدو النسبة المئوية. 0.250 مقسومة على 0.97 عطاتنا 0.257. ناخدو حنا ناخدو 0.258 حتى 7 مور الرقم الثالث. المهم هذه هي اللي هنا من الاحسن انها تبقى تكتب هنايا، هنا تبقى تحط لا كونتيتي نيشان. دونك هنا عندنا لا كونتيتي ديال السيما 0.258. لو بري عندنا 900 درهم اللي هي دايره. دونك هنا لو بري 900 درهم. دونك هذه صافي، هذه خصني نديرها انا بغيتها نحطها هنا باش نبينها لكم. يعني تحط هنا بحال 0.250 مقسوم على لي بير. هاد لا كونتيتي اللي عطيتك هي اللي تحطها، 0.250 هي اللي خصها تحط هنا. ندوزو للصابل. الصابل سيدي عندنا 400 لتر. غندوز قلنا نشوفو البري. لو بري عندنا 130 درهم للمتر كيب. دونك لينيتي خص تكون بالمتر كيب. يعني نجي نحط المتر كيب ديالي، غنجي نشوف واش فيها لي بيرت ولا لا. ها فيها لي بيرت 5%. عندي لا كونتيتي 400 من لتر المتر كيب تنقسم على 1000. دونك هادي غنجي نديرها انا من الديبار، نديرها هنا 0.400. قلنا 5 ديال لي بيرت، دونك واحد ناقص 0.05 هي 0.95. 0.95. دونك غندخلها في الكالكيل 0.400 مقسومة 95 0.421. 0.421. لو بري 130 درهم اللي هو هاهي هادي. دونك هنا عندنا 130 الارقام الفصيلة. ندوزو للكرافي. الكرافي عندنا لا كونتيتي ديال في بيطون 1 متر كيب. دونك هاد الدوزاج اللي تيكون عندنا هنا ما نساوش بعدا، هذا راه في 1 متر كيب. دونك 1 متر كيب دو بيطون شحال خصني نستعمل يعني باش نكون عارفين شنو تنخدمو. عندنا 700 لتر. غنجيو نشوفو الكرافي البري ديالو بالمتر كيب. دونك لينيتي ديالها غتكون بالمتر كيب. باش تحولها ديال المتر كيب غنقسم على 1000. لي بيرت 5%.
دونك قلنا 700 لتر اللي نحولوها للمتر كيوب غتولي 0.700 مقسوم على لي بيرت 5% اللي هي 0.95 لينيتي المتر كيوب. وين 700 مقسومة وين 95 عطاتنا 0.700 ناخدو 0.737 0.737 البري قلنا 100 درهم عطينا فيه. بالنسبة للو عندنا 180 لتر البري ديالو 5 دراهم المتر كيب دونك تا هو لينيتي غادي تكون المتر كيب وعطينا 10% ديال لي بيرت دونك لينيتي المتر كيب لا كونتيتي ديال في 1 متر كيب دو بيتون عندنا 0.180 متر كيب ديال لو مقسوم على لي بيرت 10% اللي هي تعطينا 0.90. شوفوا شحال عطينا لا كونتيتي 80 مقسومة 90 0.200 لأنو المتر كيب 3 الأرقام والفاصلة. لو بري ديالو 5 دراهم. دونك غنجي هنا نبقى نضرب لا كونتيتي في لو كو يونيتير 0.258 فوا 900 عطاتنا 2320.232.20 درهم. ندوزو بالنسبة للصابر. الصابر 0.421 في 130 عطاتنا 54.73 درهم. بالنسبة للغرافي بوان 737 فوا 100 اللي هي 73.70 لو 0.200 فوا 5 إيكال درهم. غنجمع الطوطال هذا اللي هنا 1 زائد 73.70 زائد 54.73 زائد 232.20 عطاتنا 361.63 درهم. دونك 1 متر كيب دو بيطون دو بروبرتي شحال تخمني 361 درهم. دونك دابا غادي ندوزو سو ديتاي ديال البيطون دو بروبريتي عفوا